اللي فيا. Hi. كيفك حبيبي؟ شو الاخبار؟ شو الاخبار يا حلو؟ شفنا باغنيتك كمان صار في هيك شوي لغط، وصار يقولوا يمكن عم بتقلدي الشامي. والله هن حيقولوا، يعني الأغنية ناجحة والحمد لله في كتير ناس حبتها وحبت ال mood اللي أنا عم غني فيه. ما كثير بركز بس على الناس اللي حبت الأغنية وسمعوها وانبسطوا فيها. هلا أنا بعرف حالي، يعني بعرف أنا لوين بدي أوصل، شو عم أقدم. في ناس بس بتحب تدقق على التفاصيل، فبراحتهم، يعني ما بقمع حدا. أنا بالنسبة إلي الموضوع ما زعجني. هل رح يكون في شي يوم من الايام ديو مشترك معه؟ والله الصراحة ما بعرف. كواليس سمعنا انه في ديو مشترك مع شخص تاني. ما فيني احكي هلا المفاجآت، في مفاجآت كتير بس ما فيني احكيها هلا، كل شيء وقته حلو. رح يكون فنان لبناني او شو جنسيته؟ ما فيني اقول، مفاجأة. معقول تكون اقنعتي محمود يغني معك؟